علاش الكوار كيعجبوك الخوت؟ انت كتلقاه هو ميريكاني وزايد هنايا، وملي كيمشي باغي يتصاحب مع الدري ولا يتزوج بها، ماشي كيشوف في وجهها ولا كيشوف forme ديالها، كيشوف العقل ديالها وكيشوف قلبها كيفاش داير. الكوار الخوت علاش كنقول لكم، وخصوصا المراكنه الخوت، المراكنه راه بوحدهم. انتم شوفوا هو كيفاش داير، شعره رطاب وميريكاني زايد هنا، وشوفوا هي كي داير. انتم دابا كون كان مغربي ولا شي واحد اللي عربي واش غيرضى بهاد خيتي؟ بلا كذوب، غنجيو للصراحه، ما تكذبوش علينا الدراري في commentaire ات. واش الا كنتي نتايا زيد في ميريكان هنايا واش تقبل بهاد خيتي؟ هانتوما انا نوريها لكم مزيان. هانتوما عندنا حنايا كينوض السيد كيتزوج بشي وحده مسكينه، واخا يكون وجهها خايب ولكن ظريفة في قلبها، كيبداو مطلعين عليه في العرس، تصور دخل الكراج ناري واقيلا ساحرة ليه. هذه الثقافة ديالنا، ما عندنا ما غنديرو، كنعترفوا بها. خوت واش هاد الهضرة اللي قلت لكم معقولة ولا لا؟ مراكنا هنايا الصراحة كنلاحظ انا راه 10 سنين هنا وانا في ميريكان، كتلقاه غادي مع الوحدة لوينه، كتلقاه غادي مع وحده خايبة ما مسوقش، المهم عايش السعادة معاه. حنا ديالنا راك عارف ضروري خاصو يشوف شي حاجة اللي غتعجبو، يا اما ال forme يا اما يشوف الوجه. وهذا الشيء الخوت راه هو اللي خارج على العلاقات ديالنا. يلا الله يسهل عليكم الخوت، ونشوفكم شي فيديو اخر. ما تنساوش تقولوا لي واش هاد الهضرة معقولة ولا لا.